Donc انا مادام داخل في ال domaine، كي نشوف artiste، ماشي لازم يكون rappeur، كي نشوف artiste يستاهل الدعم اللي ما صابوش وما شافش ايدين اللي يلحقوه لهذيك الحاجة اللي حاب يلحق ليها. انا نامن بالانسان. انا كي نشوف بنادم نقول لك هذا ورايح بعيد، رايح بعيد خو، ماشي داخله فلوس، مو داخله في الخدمه. انا انسان عنده but في حياته حب يلحق ليه نعاونو normal. ان شاء الله استراتيجي تاع العام الجديد خوتي، راح نشوفوا المصاغر. انا نقرعج، نشوف اليوتيوب، نشوف خدمة تاع الناس، نشوف هذا واش يخدم، هذا كيفاش راهو يغني. انا نسمع راب جزائري ونسمع المصاغر كاع طالعين ب la génération جديده، ب la génération قديمه. نريسبكتيو la génération قديمة من وقت MBS ودو وهاب دوبل كانو وكاع l'équipe Alger، عنابه، وهران، كاع dédicace ليكم les anciens. كون ماشي نتوما حنا ما نكونوش، لاننا من طينه الكبار ونحن من طينتكم. هذه هي dédicace كاع خاوتي. الراب العنابي انا كنت نعشق فيه من بكري، وانا كي قلت لك الراب العنابي انا ما كاش اللي يقنعني دوكا راب عنابي à part الراب تاع بكري. هذه هي. انا ما هربتش من الواقع ولا قلت ما كاش انسان دوك يقدر يطيح لي في niveau ولا artiste يقول لي انا talent algérien كيما الناس اللي جازوا من تماك. على بها دوكا الراب طفالو الاشعاع ديالو تماك، parce que الناس اللي كانوا تماك غلقوا اللعبه. هذه هي. تحية كبيرة لل groupe دوبل كانو، خويا وهاب، خويا لطفي، راهم كيما خاوتنا الكبار وكنا نسمعوهم من بكري. ما كاش كيفاش تهرب من الواقع. انا انسان صريح في حياتي شريكي، مش كيما نكلاشي ونقول لك بلي هذاك دا حاجة صريحه هكذاك. انا انسان صريح، اللي يحبني يحبني، اللي ما يحبنيش ربي يهديه ان شاء الله وربي يشافيه، parce que الحمد لله حنا ما خصنا والو، ما كان والو. mais الحاجة اللي تهمنا دوكا c'est que عندنا استراتيجي. هذه هي اللي تقول باللي الراب في شمال افريقيا راهو في تطور، والتطور لازم نزيدو ندعموه اكثر. ماشي غير الراب، même la musique حاجة نقيه. ماذا بينا في كاع les catégories نكونوا نشرفوا في العلام ونشرفوا في البلاد. كاين بزاف بنات يغنوا مليح ومحترمات وفنانه في راسها، ماشي غير في الوسمو ديالها. كاين بزاف فنانين محترمين سوا في كلش. هذه هي. ان شاء الله رانا هنايا باش نعاونوكم ان شاء الله خاوتي. وراني نشوف، راني نسويفي، راني نتبع. كي نشوف واحد les phénomènes وراه محقور راح تشوفوه capable featuring معايا، capable featuring مع la boîte تاعنا، مع الشركة تاعنا، capable نعاونوه نديروا له كليب. وماشي نعاونوه تاع حنا الناس تاع خير ولا الناس تاع كذا، لا لا، الانسانيه. هذاك اللي يحب يعاون واحد يدي له دراهم، يدي له قضية، يعني يدير له عفسه geste، يشوف كيفاش يدير له. بصح هذه موسيقى. سما كي نقول لك نامن ببنادم، هذا الانسان عنده موهبة يقدر يتوشي بها. Voilà، معا راك تعرف كما قالوا جالي باليرمو فيريس، درنا له تعقيمه. Dédicace خونا جالي باليرمو. وكي قلنا فيريس dédicace شغل ربي يطلق سراح جميع مسجون وربي يخليكم ان شاء الله خاوتي. وهذه هي باش يكون الحق ال message ويزيدوا لحقوه مليح. Donc الانسان لازم يفرق بين الشخصية تاع البنادم وبين الفاتشه تاع البنادم وبين ال message اللي نحب نلحقه لك. هذه هي. انتم صامتين، كاين ناس صامتين كيما انايا. شوف كيما عياو كيفاش يطيحونا، هما بانوا حنا بنا خويا. هذه هي. شغل كيما عياو باش يريبوني ولا يطيحوني ما قدرش. شغل انت هي ماشي ما قدرتوش، c'est que الانسان كيكون مآمن بحاجة ويخدم فيها من قلبه وعايشها وكبر فيها، وكبرنا في وسط زواوله، كبرنا في وسط الحرب. ماشي حنطيح لك بابلو اسكوبار، درنا عفايس شغل كيما كاع المساغر داروا عفايس. المهم حنا خارجين من الزنقه، نعرفوا شنو الزنقه، نعرفوا شنو الحقره، نعرفوا شنو معناتها jeune محروم ما عنده ni خدمة ni والو، نعرفوا شنو معناتها انسان يتيم. نعرفوا كبرنا في وسط اليتامى، في وسط المهابل، في وسط العاقلين، في وسط. هذه هي. الحمد لله. انا الحاجة اللي حاب نلحقها لك، علاش toujours نضحك malgré tout بزاف les critiques؟ Parce que كي نخرج برا الناس قاعد تعنقني، الناس قاعد تحبني، الناس قاعد تصور معايا، الناس قاعد تحكي لي بالخير، ça fait plaisir. علاش راح تقلقني نتايا في commentaire ولا كي دير عليا عفسه؟ مش راح تقلقني mon frère. انا ساكن في قلوب الناس، وهذه حاجة ما تقدرش تنحيها، parce que ماشي mise à jour ولا PC هكذا. محبة الناس ما تشريهاش بألف ملاير تاع الدنيا، ما تشريش محبة الناس. Voilà، حنا شفنا بلي بزاف مواهب في الجزائر ضايعين وحاقرينهم بالعين. Automatiquement bien sûr انت تحقر ودير له ما تعاونوش وتبريزيه، تلقاه بالك هكا يقول لك هاي تشوف دقيقة نسمعك غنية ولا تضحك عليه. هذا الزوفري، هذا دار، هذا كان يسلف حوايج باش يتورني كليب، هذا قاعد تجنا عليها شريكي. هاد العفايس هادو قاعد تجوزوا عليهم، قاعد تجوز عليهم خو. ما نهربوش من الواقع. انا علاش راني نهضر هكذا؟ Parce que جميع واحد يعرفني ولا شي في ال live تاعي ولا يدخل يشوف ال live تاعي ولا سمع موسيقتي يعرف ديدين كانوسيس كيفاش طلع. زواوله، حنا طلعنا زواوله، طلعنا زواوله، ما عندنا والو، كافحنا، سفرينا كدا، امنا بواش رانا نديرو. كاين ناس وقفت معانا، كاين ناس هكذا. مانيش نقول لك كيما دوكا، انت imagine دوكا ديدين كلاش يعاونك. انا بكري نحلم تلاقى ب MBS ولا ب Double Kanon، نحلم تلاقى بهم برك يا اخو، ندير معاهم سيلفي. مانيش نقول لك في هذاك المقام، كل واحد مقامه. انا راني في مقامي وفي ال monde ديالي هكذا، راني في مقامي وفي ال monde ديالي. حنا الراب الجزائري ولا الراب بصفة عامه، 40 ولايه، ما عندناش عنصريه. حنا انسان قبيح عنده موسيقى شابه راهو يخدم، ربي معاه، bon courage. وماناش من الناس اللي يعفسوا على الناس هكذا. حنا الحاجة اللي خلاتنا دوك برك شوية نديروا ال retard هكذا، كاين الناس تعاونوا، تامن به وكذا منا، كي يلحق لواحد ال point يامن باللي شغل خلاص وكذا، يحب يدور على الانسان. الانسان ماشي artiste، اللي بهدلني انا ما نعاونوش شريكي. هذا واش حبيت نلحق لك. ولا الناس موالفيني بهبالي شريكي، الناس موالفيني بعقليتي، على بالهم باللي اللي في القلب في القلب، حاجة تاع برا تبقى برا. ما كاش انسان ما يجوز على مشاكل في الدنيا هذه خو، هذه هي. L'essentiel المواهب الجزائريه، هذا message لخوتنا الشباب والشابات، جميع واحد عنده موهبه، فنان. نقول لكش انا في ال domaine تاعي، انا à part ال domaine تاعي نقدر نقول لك bon courage، ربي يعاونكم. même نكون exemple، même واحد في ال sport، اللي راهو في ال sport طالع وناجح يدير عفسه كيما هادي، اللي راهو في التمثيل يدير عفسه كيما هادي، اللي راهو في ال business يدير عفسه كيما هادي. Normalement كاع نتعاونوا، كاع نامنوا بالشباب ديالنا. علاش normalement ان شاء الله مانيش دوكا مانيش نكريتيكي، ان شاء الله من هاد شغل من هاد الفيديو، كاين ناس بزاف راهم يشوفوا في الفيديو هذا، malgré ما يريبونديوش ولا ما يهضروش ولا ما يديروش، من كلهم شغل au moins يفهموا باللي لازم كاع نتعاونوا. كي تفتح عليك افتح على خوتك، هذه هي. Les jeunes يا المصاغر، تامنوا بحاجة ولا غير تلحقوا ليها، هذا ما كان. غير جميع واحد ما عندوش بيت ولا كذا او عايش جيفه بلا فايده، لازم يكون عندك بيت في الدنيا. الراب ماشي لازم تكون acteur، ماشي لازم تكون joueur، ماشي كاين بزاف عفايس تقدر ديرهم في الدنيا هذه. الحاجة اللي ماشي مليحة في الدنيا هذه c'est كي تريح فارغ شغل وتلتاب بحياة الناس، ومن بعد كي تكاكا retard لعمرك تلقى كلش راح والصغار طارت، الصغار في الغربه. و و هذه هي خاوتي. نحن نطلع واحد راه صح دراري صغير في عمره 11 سنه، جيت نيبانكليه ونقول لكم كاع كلاشيوه، صح صغير دراري، معليش راك قد وليدي وليد. هذه هي. وخلاص ما تهمناش على خليتهم بين القبور. إيه هذيك هي يا بابا، هذا هو الراب، هذا هو الراب. وراني فرحان بزاف parce que الانسان لحق باش لحق la période. شو الفيديو هذا درتو شغل من الصباح وانا نخمم est-ce que نديرو ولا ما نديروش. راني نعاود نولي لكم، نروح لل sujet نولي لكم. خاوتنا جميع واحد عنده موهبه، سواء في الغناء سواء في الراب، يرابي ولا يغني، حنا رانا هنايا. انا كي نشوف انسان نشوف ونحس بلي هذا الانسان راح يبرسي ويدير حاله، نمدلو ال pouvoir هذيك، ماشي نمدالو زعما تاع انا حاجة خشينه ولا انا نمدلو ال pouvoir هذيك parce que يستاهل بلا مزيتي، كان يستاهل بلا مزيتي نعاونو، parce que الانسان هذا طالو موهبة لازم تعاونو، ربي عطالو موهبة ما تغلقش عليه. Jamais تغلقوا على العباد كيما جميع واحد، même في ال ballon normalement، même في التمثيل، برا في الخدمه، في كلش. ديروا اليد في اليد خاوتي، ديروا اليد في اليد. واللي يضحك على الناس تدور الايام ويضحكوا عليه، فهمت؟ Parce que هذه هي، كما تدين تدان. وانا دوكا باش تقدروا ما كاش اللي ما تقدرش تاديني ب commentaire ولا بفيديو ولا زعما تهضر عليا ولا كذا. لا فاش جيتهم بكري كي كنت في حال الضعف، كي كنا في حال الضعف وما ريبتوناش، راك فاهم؟ والقوي غير ربي سبحانه، حنا رانا اقوياء بالسطره تاع ربي سبحانه وبيكم انتم، بالناس اللي تسمع فينا وتبعنا. هذه هي. وان شاء الله راح نعاودو نديماري ان شاء الله باذن الله. الفيا راديو راح نعاودو ندير لكم ان شاء الله، parce que كيما على بالكم الفيا راديو فيها chaîne YouTube، وانا عضو من اعضاء الفيا راديو. Dédicace خونا ربحتو بيطا وخويا طارق بورحلي. الفيا راديو ان شاء الله راح نعاودو نلونسيو فيها، راح نجيبو فيها les lives، الناس اللي تغني عندها chant شباب، اللي تغني R&B، باش نعاودو نحيو الجو تاع ال hip hop في الجزائر. Voilà باش نعاودو نحيو الجو تاع ال hip hop في الجزائر وال marché تاع الجزائر في النقا ان شاء الله. جميع واحد عنده حاجة حب يلحق ليها ان شاء الله رانا هنايا ان شاء الله. شغل برك كي نفسخ message هكذا نتلاقى بغنيه تاعك ونامن بيك وتكون خادمها من قلبك، والله غنعاونك. هذه هي، غنسيي ندير عفايس اللي ما لقيناهمش حنا. Voilà. اللي عنده كاش سؤال يحب يسال يسال، باش نغلقوا ال live هذا وباش الناس كامل تكون فاهمه وتكون واعية واش راني نهضر.